السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، إن شاء الله تكونوا بخير على خير. Bon، السؤال اللي جاني من عند الأخ الكريم يقول: ما عنديش الوقت باه نونطريني، حاب ندير musculation mais ما عنديش الوقت باه نونطريني، نخدم من 7 ل7. يخدم عون امن، agent sécurité، chef de groupe تاع les agents sécurité، ما عندوش وقت. قال لي الشيخ، قال لي اعطي لي حل، قال لي عندي غير يومين في السمانه نقدر نونطريني فيهم. Bon، على حساب الهضرة تاعو هذه يحوس على programme تاع يومين. شوف، ديما نقول ونعاود، السر في الرياضة هذه هو في الأكل، موش غير في التدريب. ولهذا نقول لخويا تقدر تونطريني يومين في السمانة عادي إذا التزمت بالشروط تاع التغذية واللي بعثتها لك على الخاص. عندك 5 repas في النهار، انا عطيت لك واش تاكل فيها. عندك deux fois par semaine، خطرة تروح تخدم ال corps من فوق وخطرة تخدم ال corps من تحت. Bon، راني عطيت له التفاصيل، عطيت له التمارين اللي يخدمهم و les nombres تاع les séries وتاع les répétitions. حبيت ندير فيديو هذا باه نوجه الرسالة لأي إنسان حاب يمارس الرياضة هذه وما عندوش الوقت كيما خونا هذا، وعنده غير 2 jours في السمانة يقدر يمارس فيهم الرياضة هذه، يتصل بيا على الخاص، نعطيلو النظام الغذائي والجدول التدريبي تاع يومين في السمانة، ما كان حتى مشكل. موش معنى هذا ما تقدرش تونطريني، puisque قال لي قالوا لي يومين ما تكفيش. وهذه هي الهضرة اللي ما شتيش انا، هذه الهضرة تاع les désespérés ولا اللي دير لك احباط ولا اللي هذاك، ما نشتيهاش انا. انا انسان ايجابي ونشتي الايجابية. Bon، ما كانش حاجة ما عندهاش حل، كل واحد على حساب الظروف تاعو. تقدر تونطريني يومين في السمانه عادي، التزم بالنظام الغذائي اللي عطيته لك. عندك قلنا يوم تروح تخدم ال corps من فوق، كيما نقولوا حنا شغل circuit، ودير يوم تخدم فيه ال corps من تحت، هكذا باه ال corps يخرج symétrie. Bon، تا تونطريني pour la forme، ولهذا اللي قلت لك يكفيوك يومين. كون دوك جيت عندك هدف ولا عندك بطولة ولا عندك préparation ولا عندك، نقول لك ما يكفيوكش، mais تونطريني pour la forme يومين خير ربي وخير من ما كانش. وممكن جدا يومين راح يفيدوك اكثر من واحد اللي يونطريني كل يوم par exemple، puisque لاه راك مريبوزي، ce qui fait ال muscle تاعك مش راح يتعب بزاف، بمعنى الاستشفاء العضلي راح يكون سريع. ولهذا بالتوفيق والنجاح. المهم اللي يحب programme تاع يومين في السمانة، يوم يخدم من فوق ويوم يخدم من تحت، وعنده نفس الظرف تاع خونا هذا، يتصل بيا على الخاص، ما كان حتى مشكل. تحياتي، السلام.